جينا جيناك يا خويا حسين عنين خاك يا خويا حسين جيناك يا هلا هلا عنين خاك عمي عند المنبر تعالوا رحم الله وديك وجيناك يا خويا اهنين خاك يلا صوتك صوتك ايه جيناك يا خويا حسين عونين خاك يا خويا زينب جيناك جي يا خو ننخاك من بعد ذل السبيل الطف وصال ضعني السبايا اليوم وعلى مصاب الولين يصبوا عزية والقلب ماله وزينب من حزنها تصيح يا خويا من القبر ما تقول تراني والله مشتاقها أشم نحرك يا هالمظلوم يا هال أشم نحرك يا هال وياك جيناك يا خويا حسين جي هلا يا خو ننخاك ننخاك قضى الله حاجتك صوتك عليك الزهرة سامحني وانا يا خويا خجلان عليك الزهرة سامحني وانا يا خويا خجلان جبت راسك ها معايا اليوم لكن مكسرة لكنها مكسرة اسنا لكنها مكسرة احشى وعلى جبينة أثار ضربة وحتى شفاف ذبلان ولا أنسى الرجس لمن بوسط ذاك الطشت هانة وجيناك يا خو ننخاك هلا بيك هلا بيك شاطر الزوار جيناك هلا ننخاك عمي ننخاك وينكم وينكم يا أهل الولا أهل الأحساء عاش كثير والله تعب قلبي آمين طبين الأرض الشعب أهلها معلقة زينها وتتصدق على الأيتام ومن رحت احكي ويا راسك وعاتب يا نسيل الاكرام سناني ويا اخي واللحف تولوني وطحت بارة تصيح زينب جيناك يا خو ننخاك عيد عيد اشوف ناس ما تحكي جيناك ايه وسم الابدان لزينب ها هنين اسمع سكينة على القبر طاحت وتحن بويا يا عز ناسي بعجل ضمني على صدرك او بيدك امسح برا يتيمة من بعد عينك وعلي العدو
وقاسي ومن سطرت زجر تدري يا ابو يا اختن قتن فاسي جيناك اهنين خاك بعد جيناك رباب الطاهرة تنادي عتاب عندي يا نور العين عتاب عندي يا نور تصدق أنا بالمجلس وقفت الطوم على الخط وقفت لطم على ونشد عني يزيد وقال حبيبك بو علي في وين ذليل مكتف اقبالي ذليل مكتف اقبالي ما ينغار عليك حسين ما ينغار جيناك جيناك ننخار ايه الى راعي العلم راحوا يزورونا بدمع غالي يلا من مر الله إلى راعي العلم راحوا يزورونا بدمع غدرة وزينب من قلبها تصيح طلب عندي قمر عدنان طلب عندي هلا هلا أريدك تجمع وصالك وتركب خويا هالذرعة أريدك تجمع وصالك وتركب خويا هالذرعة وتريدني للوطن يلي جبتني وياها النسوان ننخار بحمار الله الله حسين وين بالسيوف مقطعين الله بالسيوف الله الله حسين وين بالسيوف مقطعين ايه زينب تنادي يا ابويا راح من بعدك ولينا زينب تنادي يا ابويا راح من بعدك ولينا الله الله ابو علي مقطوع راسه الله الله ابو علي مقطوع الله الله ابو علي الله الله ابو علي الله الله والشمر خمد انفاسه الله الله ابو علي الله الله ابو علي الله الله ابو علي وماجور يا زهرة وماجور يا حيدر علي ماجور بالحسين راح المحامي والولي هلا واسي واسي وماجوره يا زهرة وماجور يا حيدر علي يا صاحب الزمان حوائجنا لك وماجوره بن مصاب راح المحامي والولي ماجور يا خي الحسن ماجور يا جد علي وماجور يا خي الحسن ماجور يا والد علي ويا طير خبر النبي او يا طير خبر النبي او يا طير خبر النبي
حسين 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 وصدر تربيه البتول في حجرها يا الله. اللهم احفظ صاحب العصر والزمان وبحفظك إياه احفظ زوار الحسين يا الله يا الله. اللهم إنا نحب عملهم فاشركنا في صالح عملهم يا الله يا الله يا الله. اللهم اقضي حوائجنا لا سيما من أوصاني بالدعاء بحق هذه الغريبة بحق هذه المصيبة بحق زينب بدمع زينب بسبي زينب ببكاء زينب بهم زينب بصرخات زينب يا حسين شافي جميع المرضى اقضي جميع الحوائج فرج جميع الهموم ارزق المؤمنين والمؤمنات الذرية الصالحة يا الله بحق صرخة زينب يا حسين فرج عن كل يسير سهل كل أمر عسير يا الله يا الله يا الله. احفظ زوار الحسين وزوار العتبات المقدسة يا الله يا الله لاستجابة الدعاء ولدفع البلاء ولتفريج الهموم والغموم ولقضاء حوائجكم وحوائج المؤمنين والمؤمنات. اللهم أدم خدمة الحسين علينا. اللهم اجعلنا من البكائين على الحسين. اللهم احفظ القائمين والباذلين في خدمتي يا الله. اللهم ارحم هذا المؤمن وجميع المؤمنين والمؤمنات يا الله يا الله يا الله لروحي وأرواح المؤمنين والمؤمنات ولقضاء حوائجهم. الفاتحة مع الصلوات.